لك تفه عليك، تفه عليك من بين العالم، العمى بقلبك عمي شو ندل ومنحط. لك تفي، لك تفي على الندالة ليه؟ وليه بالكلب حطوه بالقالب 40 سنة وبس شالوا القالب منه رجع عمل هيك، يا عيب الشوم. ندل ومنحط. لأنا لو عارفك هيك، لو عارفك هيك ما بتعاطى معك، ولا ما بيجي لعندك، ولا ما بحكيك، ولا انت اوسخ الناس، ولا انت تاس وحيوان وحمار وجحش، ولا العمى بقلبك عمي، ولا العمى بقلبك شو حمار، ولا يخرب بيتك هيك، ولا اذا بشوفك ولا بدعوسك هلا، بدعوسك فهمت؟ هلا بدعوسك، العمى بقلبك. خي قل لي انت بعد ما قلت له كل هول هو شو عاد قال لك؟ شو عاد قال لي عادل؟ ما استرجع يحكي ولا كلمة، قعد هيك فنسته فنس، نزلت فيه يعني لو ما يردوني عنه لو ما شو في يا وادم؟ شو في؟ شو بكون؟ عم نخبروا خبرية، شو فيها؟ فكرناك عم تعمل مشكل مع الزلمة. روح عم نعمل مشكل. هيك نقشت كاسك على الدور. كاسك حبيبي. ايه ما استرجع، ما استرجع حكي. بدك تطبش وطبش خلص حبيبي.